دير البصله هكا ديريها sauter. اول حاجة ديري الدجاج بعدا ديريها. انت انا درت له التتبيله ديالته، انا درت شوية ما كنكثرش العطريه، حيت قلتو هي ما تبقايش تكثري العطريه. داكشي اللي وليت كندير البنات، كنت كنكثر العطريه بزاف، ملي نصحتوني البنات راني درت بالنصيحة ديالكم. مهم ان شاء الله هادو شرائح البنات، شوفوا معايا، هادو راه شرائح ديال الدجاج، هادو شرائح ديال الدجاج. هادو ان شاء الله غادا نديرهم هكا نصوتيهم وغادا نصوتي هاد البصيله هكا وهاد ال tomates cerises. الله يجعل البركة يا اختي. ونديري ساندويتشات بالنسبة للناس اللي ما كيبغوش المرقه، انت ديريها ساندويتشات لوليداتك. شوفوا انا هادشي والله العظيم دايرة دابا للعشاء، هذا ماشي غدا الصراحة نقولها لكم. هذا اختي والله العظيم تديرها انا عشاء، وانت تقدري ديريه غدا. شوفي انت الا كنتي كتبغي، حيت بزاف ما كيبغيوش هي المرقه. انا اختي المرقه نتوما عارفين اللي كنديرها في الغدا. المهم العشاء يا اختي درت فيها هكا، تقدري تزيدي الفريت كيبقى حتى الليل. هذا انا ما عندي ندير شي فريت، الله يجعل البركة في هادشي.